جيراني اليوم. ربي يخليك اختي رقيه. واش معذبة راسك حبيبتي؟ وخلاص عذابكم راحة. عبد السميع غيفرح ملي غيشوفكم مجموعين، راك عارفين تيبغي العمارة وكيغير عليها. المهم حنا غنتعاونوا بعضياتنا، اللي غادي تصلح غنصلحوها واللي غتصايب غنصايبوها. ما قلتي عيب. بصح نريبوها، حيت انا اصلا هاد العمارة طالعه ليا في راسي، باغي عيب تتريب. عبد السميع تعجبو يضحك. نصايبوها ماشي نريبوها. اخبارك علاش مجموعين اليوم؟ راه باغي نتاخبوا ال syndic وراه مرشحة الحاجة امينه والاستاذ جلال. الحلال هو مزيان، الله يكمل بخير والله يرزقكم الذرية الصالحة. ولكن شكون مجموعين عندي اليوم هنا في الخطبة؟ مالكم كتصلحوا؟ راه فمك اللي خاصو يتصلح. بركة من الطنزه عبد السميع. واش المراة تبارك الله ولدها ما بقى له والو يتخرج من الكلية وانت تتقول الخطبة؟ شنو الخطبة؟ لا باقي له عام عاد يتخرج من la fac. ويلي استغفرت الله العظيم، خلينا من الهضرة الخاويه وهضروا في المعقول. طلعوا شوية ال niveau، زعما راه حنا راه جيران. وانت باغا تطلعي ال niveau، هو كان باغي يهبطك من ال quatrième étage بالقنانم. كيفاش؟ لا لا سي عبد السامي، كب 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 لينا، كب كب تلفتني. مرحبا مرحبا. ما تجيش مصوبه هادي اختي؟ انا اللي مصوبه. واش بغيتوا الصراحة؟ راه انا هو اللي خاصني نكون مرشح، حيت انا اقدم واحد فيكم في هذه العمارة هذه. كاينه. وانا الوحيد اللي كنحل لكم المشاكل ديالكم. كاينه. وانا الوحيد اللي كنقضي لكم الاغراض ديالكم. كاينه. وانا الوحيد اللي كنسمع المشاكل ديالكم. ما كايناش والله ما كاينه. واش عرفتوا شنو هو المشكل اللي كاين عندنا في هذه العمارة هذه؟ هو الصداع. الصداع ما كيخليناش نعسو، وراه كتعرفوني انا نعاسي خفيف ياك، ولكن راه النملة اللي داس من حدايا كتفيقني. الحمد لله. دق شي واحد. راه غير النملة دايزه وبغات تشوفك واش نعستي ولا مازال. راه ما نقدروش نبداو هذا الاجتماع احسيك من النصاب. النصاب وانت كاين شي نصاب قدك؟ وحاشاك. اش قال؟ قالك حاشاك. نجي حداك انا قرينك. ولا على الشيطان والله يهديكم. الحل الوحيد هو كل واحد اللي بغى يترشح يجيب لنا البرنامج ديالو. قلت شي كلمة العيب ما قلت والو، حنا زعما راه جيران. اي والله ينعلي ابليس. البوليس كلام المعقول. هاد السيدة كتقول كلام المعقول، لا لا يخطك لينا لا لا عيده. انا راه الوحيد اللي غيحل لنا هذا المشكل هو البوليس. انا راه غنمشي عندهم، اللي بغى يمشي معايا يلاه اخر كلام. انا معاك. يلا يلا. دوزو بخير. بزاف هادشي. واش راجلك ديما هكا؟